الرياضي. نو ماشي تعطلت. كان الفرقه كانت عندها ان انترينور كان فوزي بن زرتي وكان امن ملي لو بريزيدون كان باغي بعدا يهز لا ديسيزيون واش غيبقى معاه ولا لا. اي جو بونس كو ملي عرف ما غاديش يزيد معاه ما كونتاكتي وبدينا كنهضروا على جوستومون على لي زوبجيكتيف على البروجي علاش باغيني شنو باغي نزيد على الفرقه. وتا انا هضرت له على الفرقه تفرجت في لي ماتش وكنت كنتفرج في لي ماتش ديجا ديال البطوله وديال الشامبيونز ليغ وهضرنا على الفرقه لي زاميليوراسيون نقدروا نديروا كيفاش نقدروا نخدموا بيناتنا لو مود دو فونكسيونمون. Ou ça a été rapide, sincèrement, rapidement. Après, bien sûr, il y a eu le volet financier qui était important aussi, même si j'en ai pas fait une priorité, mais il fallait que tout soit clair, bien le club ou ANA. La durée du contrat. Mais ça a été rapide. J'ai senti que Raïs Ken Bahreini, j'ai senti aussi que le Jomour Ken Bahreini a dit Mouhimma, ou dit Malfarha Kbira à un entraîneur, mais qui a le Jomour Barek, ou qui est d'ailleurs même l'engouement bzaf d'abord. Donc mais c'est tant mieux, c'est bien. Donc علاش ما نديروش un bout de chemin ensemble اللي قلت الرئيس ونفرحوا الوداديين ان شاء الله. D'abord par le jeu bien sûr الارقام باسكو هنا كاملين كيهضروا على الارقام بالحق اللي بغيت دابور هي تكون عندنا un fond de jeu que le style soit reconnu. ملي واحد الجمهور فين ما كان في العالم يتفرج فينا يعرف ملي الوداد كتلعب. هادشي اللي بغيت. غير يعني في هذه الكلمه الاولى قلتي بزاف ديال الحوايج وليد. انا بغيت نرجع لواحد النقطه بقاش مني بدا السميه ديال وليد الركراكي كتداول بان وليد الركراكي قريب من فريق الوداد الرياضي بداو كيخرجوا بعض ما عرفتش واش اشاعات ولا حقيقه بان وليد الركراكي دار بعض الشروط على سعيد الناصري قبل ما يلتحق بفريق الوداد الرياضي. من بين هذه الشروط ان سعيد الناصري ربما ما يتدخلش في كاع الامور التقنيه. لا دابا ما كتدخلش في راسي واحد المدرب اللي كيجي في شي فرقه كيجي كيقول ما تدخلش باسكو انا بالنسبه لي سي نورمال. ما يمكنش انا بالنسبه لي يمكن كاين شي مدربين اللي كيجلسوا مع الرئيس وكيديروا الفرقه معاه هكا انا ما كتدخليش في راسي زعما هادي جي ميم با بزوان بالنسبه لي دو لا بوزي سي ناصري باسكو واخا يكون يبغي يدخل ما غاديش يقدر يدخل وهو ملي هضر معايا عمره ما قال لي خصني نتشاور معاك على لا ليست ولا نتشاور معاك على لي ريكروتمون ولا نتشاور في لي ريكروتمون كنشاوروا على لو ستيل دو بروفيل وشكون اللي كيعجبني مي يدخل في الفرقه زعما كان امن ملي لي زونترينور اللي دازوا مع السي ناصري قبل جو بونس با واحد بحال بن زرتي ولا بحال حسين ولا بحال كاموندي ولا اي واحد اللي داز ولا اللي داز قبل زوران يمكن زعما الرئيس قال له لاعب هذا وقبله زعما ولا قبله بحال اللي قلت ولا قبله pour moi c'est pas un entraîneur على avec tout le respect اللي عندي معاهم زعما un entraîneur اللي un président كيقول له خصك تلعبوا هذا ولا نحيدك يتحيد هادشي دونك ما هضرتش على هادشي مع السي ناصري باسكو جات لي لوجيك بلا ما نهضر هو عارف هادشي وانا عارف هادشي وكنخدموا بيناتنا باش ان شاء الله كلشي يكون الخير على الوداد. لو بلوز امبورطون بالنسبه لي لو بلوز امبورطون سي ليكيب جو ديريج ليكيب sur le terrain في les entraînements je fais mes choix وكان assumer les choix ديالي هادو لا خسرت سي مون بروبليم من بعد ما بغيتش تكون عندي لو ريغري علاش سمعت هذا ولا سمعت هذا و j'ai toujours fonctionné comme ça وتا في الدحيل peut-être ça m'a posé porté préjudice بحق واحد بحال منزوكيتش ملي كان خصني نخرجو خرجتو ملي كان خصني نحيدو من لا ليست حيدتو جبنا دودو من بالميراس جاب بحال اون ستار كنت كنخرجوا بود 15 مينوت كان كيقول عمري ما خرجني مدرب في حياتي قلت له المره الاولى ولا ما حطيتيليش في لي 15 ديرنيير مينوت ما تقدرش تلعب معايا و سي جو دوا بارتير جو بارتيري زعما ماشي سي كوم سا بحق مع لي برينسيپ ديالي يعني حتى العاب ما يكون كبير على الفرقه ولا اي واحد ما يقدرش يكون كبير على الفرقه المدرب ما يكونش يقدر كبير على الفرقه زعما نقولها لك زعما الفرقه كتبقى ديما الانستيتيوشن هي كلشي والوداد تبارك الله سي ان كلوب هيستوريك سي ان كلوب اللي دازو دي تري غران جوار دي تري غران جوار اللي حطوا ليكيب ناسيونال وكلشي ما يمكنش يكون واحد مدرب ولا واحد جوار يكون اكثر من الفرقه وكان دي ريغل واللي باغي يقبلها يبقى في الوداد وعجبو الحال مرحبا اللي ما قبلاش الباب محلوله بحال اللي قلت اي واحد tous les joueurs اللي هضرت معاهم لو ديسكور سا ايتي كلير tout le monde se bat pour sa place اللي ماشي فرحان يمشي يشوف الرئيس والباب محلوله. واضح. كاين واحد النقطه كذلك ديال لو ستاف تكنيك باقي ما تعرفناش على لو ستاف اللي غادي يكون مع وليد الركراكي. لو ستاف تكنيك جبت ان ادجوان عمر ناجي ترافاي او كاتا اللي تعرفت معاه عليه كان لونترينور ديال الخور
l'entraîneur principal, كان l'adjoint ديال Jean Fernandez ou ديال Casoni justement اللي كان في وجدة. Et donc il a été adjoint في la carrière ديالو, il a été numéro 1 qui عرف le rôle, il a passé ses diplômes في l'Europe, في l'Angleterre. C'est un ولد اللي تزاد في المغرب, اللي لعب في الوداد اللي كان صغار ومشى لانجلتير تري جون, تعلم لهيه وكان في قطر عنده اسم ديالو وكنعرفو, سي ان بروش ا موا, واحد اللي عندي الثقه فيه في الخدمه. دريس واجور يكون لو بريباراتور فيزيك, كان خدام مع توشاك كيعرف حتى هو الوداد. ولونترينور دي غارديان جبت علي مسكيني qui était mon gardien في الفوس, كنعرفو مزيان, خدم معايا. et j'avais préparé sa reconversion سبحان الله باش تشوف كلشي مكتوب. كنت قلت له غتجي تكمل معايا لا كارير وغتمشي مع لي جون تعلم لو بوست دو غارديان. ودابا عامين كيخدم مع لي زيسبوار ديال الكلوب, كيعرف كيفاش كنبغي نلعب. جو بونس كي بو ايدي نوتر غارديان, كان عنده ان تري بون جو او بيي, على هادشي فكرت فيه باش يعاون لي غارديان ديالنا في لو جو او بيي. دونك فوالا لو ستاف بور المومون سو سرا سا. لي اوبجيكتيف اللي درتو مع فريق الوداد الرياضي ولا دوري دو كونترا اوسي clairement. Les objectifs في كونترا ما كانش les objectifs كيبانوا لي سي لوجيك. les objectifs هي تربح كلشي, دي كلشي سي لا لوجيك. بالحق on va faire le maximum باش نربحوهم. لا durée de contrat j'ai insisté انا والرئيس باش نسينيو un an renouvelable. علاش ان ان مزيان باش نعاود باسكو كاين الناس اللي غيقولوا ما دخلش في شي بروجي. لا بالعكس دخلت المغرب ماشي باش نربح الفلوس, ماشي باش نحط الضغط على الفرقه. كتعرفني ولا سينيت 3 سنين ولا عامين ولا الجمهور ما بقاش باغيني ولا الرئيس ما بقاش باغيني, غيكون خصو يخلص 3 سنين ديال السالير وديال الكونترا بحال اللي داروا شي مدربين مع افريقيا اخرين اللي كيطلبوا الفلوس ديالهم. انا عندي عام, كل عام غنجلسوا وغنشوفوا, ولا الجمهور فرحان من لو ستيل دو جو ومن الارقام والرئيس فرحان غنزيدوا. ما غاديش نشوف على الكونترا ولا غنزيدوا باسكو جو سري كونطون لو بريزيدون كونطون, ولا ماشي فرحانين ما يكونوش عندهم في الطاس ديال الركراكي عامين خصهم يخلصوا. وهيدا الوداد تربح الفلوس. نعم واضح. وهذه النقطه هذه يمكن غادي تعجب بزاف ديال الناس, بانك انت ما جايش باش تغرق الفرقه ولكن جاي باش انك تخدم وباش انك تربح القاب رفقه فريق الوداد الرياضي. يمكن حتى في الكلام ديالك على لو ستاف تكنيك انا جي غولفي واحد النقطه اللي هي مهمه. هضرتي على علاء مسكيني اللي غيكون مدرب ديال حراس مرمى, قلتي بنا معول انك تخدم على لو جو دو بيي. واش يمكننا نقولوا بان من خلال متابعتك لفريق الوداد الرياضي لاحظتي بان حارس مرمى فريق الوداد الرياضي اللي هو احمد رضا التكناوي يمكن باقي خصو يخدم على هذه النقطه هذه ديال لو جو بيي. وشنو هما كذلك النواقص اللي بانوا لك في الفرقه ديال فريق الوداد الرياضي حاليا؟ لا اللي باني رضا وغنهضر معاه, سي ان دي ميور غارديان في المغرب وكنعول عليه. واخا بزاف الناس كيجيو كيهضروا لي بالحق كنقول لهم عندكم ان غران غارديان اللي كان في ليكيب ناسيونال. علاش؟ في لاج اللي عنده, باسكو ماشي عنده 30 ولا 35, باقي صغير يقدر يتعلم. وكنعرفوا ملي ان غارديان بوت كيجي ا ماتوريتي افيك لاج. دونك دابا عنده بزاف د ليكسبيريونس في الشامبيونز ليغ في ليكيب ناسيونال, عنده ان تري بون غاباري, عنده كلشي باش يوصل لو تري او نيفو. باني في لو جو بيي مازال خصو يخدم. ان بليس انا عندي لا فيلوزوفي جو, بغيت الكره, بغيت نخرجوا الكره من اللور, وبغيت جو فو فريمون دوني دو سبيكتاكل سيت اني وتكون عندنا لا بوسيسيون. دونك لو غارديان مهم. دونك بحال اللي قلت لك علا غيعاونوا ان شاء الله. كان عنده ان تري بون جو بيي, كيعرف اوسي لو سيستيم دو جو ديالي كيفاش الغارديان لو رول ديالو. دونك باش نربحوا الوقت. ورضا معول عليه, واخا يهضروا لي بغاو انا متفق ملي ولا حطيت له الثقه ولا خدم ولا باغي يسمع يكون ان دي ميور غارديان في المغرب ان شاء الله. كيس كي مانك انكور؟ شنو اللي باقي ناقص فريق الوداد الرياضي؟ ولا شنو اللي كان ناقصه ربما باش انه يحرز كذلك على اللقب ديال الشامبيونز ليغ مع احترامنا يعني الطاقم التقني اللي كان قبل غير على او نيفو دو جو؟ شنو اللي كان ناقص فريق الوداد الرياضي ربما باش انه يدي اللقب ديال دوري ابطال افريقيا ويوصل كذلك نهائي منافسات كاس العرش؟ نو ما بغيتش نهضر على اللي ناقص باسكو اللي داز مات بحال اللي كنقولوا ولا اللي فات مات. دابا ما غاديش نبقاو في شنو كاين. اللي ما خصناش نساو هاد الفرقه كانت قريبه دير لو تريبلي. والتريبلي ماشي سهل. دونك ça veut dire كانت قريبه. دونك كاين لي جوار, كاين ليفيكتيف. Ils ont perdu 2 fois en demi-finale. ما خسروش لي بروميي تور, خسروا قريب من لي تيتر. دونك ما باقي والو, ما كاينش شي حاجه اللي زعما يا بوكو دو كريتيك دي فوا. تالمون كنبغيو الفرقه ديالنا, كنبغيو نجبروا دي ديتاي بحال على كهبي يبغيو ولا ما يبغيوش الناس. كان عندنا اتاكون اللي ماركا 18 بوت في البطوله, كاين شي 25 ولا 26 في العام. دابا ملي حنا كنفتشوا في لو مارشي ان اتاكون اللي يقدر يماركي هادشي وتجبروا ماشي سهله.
Bien sûr. Donc voilà, après ديما الجمهور كيستنى اكثر من les joueurs وعندهم raison parce que c'est les supporters. Mais il manquait pas grand-chose. Dit que le pas grand-chose, انا بالنسبه لي c'est les détails. على هادشي depuis 3 jours انا اللي كنخدم على l'effectif كنفتش باش نعرف كيفاش جوستومون هاد لي ديتاي اللي كانوا خصهم باش يربحوا لي تيتر. واش هي ما كانتش النيه في الفرقه مره ملي ما كانش النيه في الفرقه عرفتي الضربه كضرب بوتو كتخرج ملي كان النيه كتدخل عندك ديك الزهر واش ليفيكتيف ما دارش بحال اللي كان خصو يدار واش كان شي لعابه اللي طلقوا باسكو ما حسوش ديك الثقه ديال المدرب ولا ديال الستاف. سي لي بتي ديتاي حنا غنعاولوا باش نقادوا هاد لي ديتاي لا ديسيبلين بزاف د الحوايج باسكو بور لو تري او نيفو باش دي كلشي باش تكون توجور ريغولي سي لي بتي ديتاي اللي كيديروا لا ديفيرونس ماشي شي حاجه اخرى. مره عندك ليفيكتيف عندك كلشي. شفتي هذا العام غنشوفوا الباريس سان جيرمان عندها احسن فرقه يمكن في العالم في ليستوار ويمكن ما غاديش يديو الشامبيونز ليغ ما تعرفش يمكن على ان ديتاي علاش يمكن امبابي ما غاديش يحمل ميسي يضرب بينالتيات ولا نيمار ياخذ باغي يبقى بالعشره وياخذ حتى له النمره 30. سي لي بتي ديتاي اللي كيديروا ملي لو جروب غيتمشى مزيان وهذه سي الخدمه ديال المدرب. دونك يفوك شوا تري اتونتيف باش ان شاء الله نحطي لا لين كوندكتريس وديريكتريس ديال اللعابه ولا تبعوني ان شاء الله غيكون خير. ديجا تلاقيتي مع لو جروب؟ هضرت معاهم كاملين في التليفون. ان شاء الله غيجيو غدا لا مواتي د ليفيكتيف اللي ما لعبوش بزاف وهما بزاف. وي اكزاكتومون انا جايه لهذه النقطه هذه. وهادو اللي لعبوا بزاف خليتهم حتى الحد باسكو بالنسبه لي ما عنديش الوقت. دخلت في واحد توقيت اللي دير لا ليست ودير لا بريباراسيون. البطوله غتبدا دابا ما وقفوش الدراري. سي انكرويابل لو ريتم اللي عندهم. Il va y avoir encore l'équipe nationale نسبة لشي وحدين. Donc il faut vite travailler parce que tactiquement كاين بزاف د الحوايج اللي بغيت نبدل. Donc خصني نبدا من دابا وان شاء الله c'est avec plaisir de reprendre rapidement ونشوف الجروب. تكلمت على لو ديبار ديال ايوب الكعبي. ايوب الكعبي سيغتينمون غادي يغادر الفريق الوداد الرياضي اللي اون فان كونطرا. قلت لي فان كونطرا على الله ولا باغي يبقى ولا باغي يعاون الفرقه مرحبا ماشي كنقول ما بغيتوش. حتى انا بالنسبه لي ايوب ملي هو لي فان كونطرا دابا الديستان ديالو هو في يدو. بيان سور واضحه هذه القضيه هذه. في انتظار نشوفوا شنو المصير والمستقبل ديال ايوب الكعبي. حنا عارفين بان محمد والنجم حتى هو ما عرفتش شنو غادي تقول لي عليه خاطر والنجم حتى هو كان اون فان دو بري خصو يرجع للزمالك المصري. واش غادي يرجع ولا ما غاديش يرجع؟ في انتظار نشوفوا المستقبل ديال هاد اللعابه بزوج. ما دارتش عليك شويه لا بريسيون حقاش كانوا لي كادر ديال الفريق الوداد الرياضي. شفنا والنجم يمكن لعب غير 6 شهور ميور باسور ديسيزيف ديال فريق الوداد الرياضي عاون بزاف ديال لي زاكسيون سجل اهداف اللي هي مهمه. ايوب الكعبي ميور بوتور ديال البطوله الاحترافيه. هاد القضيه هذه ما دارتش عليك شويه ديال لا بريسيون؟ انت قلتي راه المارشي شويه ما فيهش بزاف ديال لي زاتاكون دو بوينت اللي كيماركيو بزاف. لا ماشي دارت عليا لا بريسيون. اللي دارت عليا هي خصنا دغيا نجبروا لي سوليوشن و لو ميور اكيليبر بوسيبل باش اون كومبونس هاد جوج لعابه. من بعد بالنسبه لي انا يمكن الجمهور ما غاديش تعجبهم الحق. انا عمري ما كان عندي ان اتاكون اللي كيماركي بزاف بيوت. انا كاملين يقدروا يماركيو. ما بغيتش نعول غير على واحد جوستومون بحال اللي وقع هذا العام ولا كهبي ما كانش مزيان ضيع اون اوكازيون ما تعرفش كيفاش غتماركي. انا العام اللي دينا البطوله بنجلون هو اللي كان لاتاكون. شحال ماركات بيوت؟ واحد الماتش الاخر. باتنا شحال ماركات بيوت اللي دار اون سوبر سيزون 12 بيوت. دونك كان عندنا دي زارم اوفونسيف كتجي من اي جهه. قناوي ادم يوسفا فوزير كاملين كيماركيو 6 7 بيوت نايري. دونك فوالا موا بور موا il faut pas être dépendant d'un attaquant. bien sûr il faut un attaquant de qualité اللي يقدر يماركي في التوقيت اللي مهمين. mais il faut que le danger يجي من اي موطع من الجناب من لي ميليو. باغ اكزومبل واحد بحال حسوني خصو يماركي كثر خصو يمشي للكاري الكارتي تا هو. هادو اللي في جناب ونجم قلتي سي الميور باسور ما يمكن ماركا غير 4 بيوت ولا 3 بيوت. سي دي جوار كي دو ماركي 10 12 بيوت. دونك غنخدموا على ليكيليبر ولا نقدروا نجيبوا لا كاليتي. سي اوسي بيان باسكو كنعرفوا ملي عندك لا كاليتي سي توجور بلو فاسيل على المدرب. اللعابه اللي ما خداوش الفرصه ديالهم العام اللي فات مع فوزي بن زاتو ولا مع الطاقم التقني السابق كيفاش غادي يكون التعامل ديالهم ولا كيفاش غيكون التعامل ديالك معاهم؟ لا تعامل سهل. انا هضرت مع كاملين وقلت لهم وجيت لهم نيشان ما بغيتش انا يتحبوا على المدرب باسكو سهله تقول المدرب ما احتاجش الثقه المدرب ما احتاجنيش. انا جي ان تري غران ريسبي بروفون ريسبي بور لي زونترينور. وانا بالنسبه لي بنزرتي سي ان غران انترينور ولا دار دي شوا سا فيدير كو شاف يمكن شي حوايج اللي ما عجبوش. دونك فوالا دابا عندهم مدرب جديد ما عندهم فين يتحبعوا. لا فورس غتحت لهم ولا هما
ils sont au top في l'entraînement ولا باغيين البلاصه ولا يصبروا باسكو كاينين ما كيصبروش كيسحب لهم خصهم يلعبوا ضروري دونك ولا داروا هذا الشيء كامل سور يكونوا عندهم لوبورتونيتي يبينوا لي كاليتي ديالهم ومن بعد بحال اللي كنقول يمكن غتكون نص ساعه يمكن غتكون ماتش وحنا خصك تبين ولي غران جوار كيبينوا في نص ساعه ولا في ماتش ما كيستناوش بحال اللي قلت في كونترا لاعب لي 4 ماتشات باش نبين لك هذه ما كايناش في الكره لا بلاص ديال لي جون وليد الركراكي مدرب شاب فدائما كيقولوا ملي كيكون مدرب شاب يمكن كيعطي فرصه اكثر للاعبين الشباب كاين ديجا في ليفيكتيف الحالي ديال فريق الوداد الرياضي لاعبين اللي هما شبان كاينين وحدين اللي ما تعطاتش لهم فرصه كبيره رغم ان كاع المتتبعين كيبان لهم بان راه عندهم يمكن يقدروا يجيبوا الاضافه لفريق الوداد الرياضي فانا بغيت نعرف يعني كاينين لا كاين ديك حمود كيعجبني سبحان الله كنت شفت هذا الولد كان في الاكاديمي ملي كان صغير وملي جيت ما كنتش عارف هو هذا حتى قالوا لي مسمي زبرا وقلت صافي عرفته عنده دي كاليتي دونك انا بني هذا الولد خصنا نعاونو خصنا نحطوا له الثقه بالحق الى اونكور جون خصو يتعلم سي ان غراند ايكيب لو واك بالحق ولا وكنقولها في الراديو ولا سمعني ولا قاتل في التيران ولا ملي غنحطوا له الفرصه هزه علاش ما يلعبش بحال اللي قلت انا ملي راه مع المنتخب دابا هو مع لي U20 مع لي U23 بالحق ديما كنقولها وغنبقى واخا يقولوا سي با لو فوس مي بور موا لا لوجيك ماشي تعمر ليفيكتيف تجيب لي ريكروتمون باش تجيب لي ريكروتمون انا دابا جبتهم غدا ان شاء الله باش نزربوا في ديك لي 10 جور باسكو اللي ما عارفينش يمكن الجمهور عندنا نيس خصنا نحطوها للتشامبيونز ليغ عندي 2 جور باش نحطيها لو 15 وديك لا ليست اللي غنحطي هاد اللعابه اللي غندخل ضروري راه يدخلوا في لا ليست الشامبيونا ولا ليست الشامبيونا عندك 27 نون اللي خصك تحطي وعندي علينا 40 لاعبه في لا ليست دونك ديجا خصني نحيد اللاعبه قبل ما نركروتي وخصني نخلي الموطع 1 او 2 بوست اللي خصنا يجيو دونك باش يتهنى وما غاديش نجيب انا 5 ولا 6 ولا 7 اللاعبه باسكو عندي ليفيكتيف خصني نقيد اللاعبه دونك خصني نحط لهم الثقه وبنتي هي هاد ليفيكتيف اللي دات البطوله دونك بحال اللي قلت خصنا نبدلوا لاتاكون خصنا نجيبوه واخا عندنا مزوفا يفو ان دوزيام اتاكون دو نيفو ومن بعد على لي ديبار وعلى لو مارشي خصنا نجيبو peut-être 1 ou 2 joueurs en plus باش يعاونوا mais après on a beaucoup de joueurs au poste au milieu de terrain on a énormément de joueurs في جناب واخا مشاو نجم عندنا متراجي عندنا متراجي اللي خصنا نحطوا له الثقه ونشوفوا لا ريغولاريتي ديالو نشوفوا كيفاش بعدي اوك ضيع الكره ديالو جام اكادير كان اون ستار كيفاش حتى واحد ما كيهضر عليه بحال اللي خصنا نحيدو ومني كنشوف انا التليفون ديالي ملي جيت الفراقي اللي باغينو دونك كيفاش فراقي كاملين ديال المغرب باغيين اوك وحنا عندنا في ليفيكتيف وغنحيدو من بعد غيبان فرقه اخرى وغنقولوا علاش ما بقاش خصني نشوفوا عندنا دي جون بحال اللي قلتي شراشم عندنا الوردي علاش ما نشوفهمش ولا يسون ميور كو سيغتان علاش ما يبقاوش عندنا سي مره كتجيب دي ريكروتمون غير لو نون وبان ومن بعد ملي كيجي لونترينمون كتشوف ان جون حسن منه وخلصتي بزاف فلوس على والو الوردي بور سون بروميير ماتش ماركي الماتش الاولاني ديالو دخل ماركه Oui. Et les خصنا نعرفوا on est en période aussi de Covid donc il faut faire attention aux finances جيب باش تجيب c'est pas ma philosophie خصنا نبدلوا هذه الفكره نعمروا 40-45 جوار باش تخلص يمكن 10 لاعبه على والو ديك 10 لاعبه احسن تحتي الفلوس كاملين اللي حطيتي لهم تحطيهم على 2 ولا 3 كاليتي وسي ميو جو بونس تكلمت على ليفيكتيف تاع فريق الوداد الرياضي المهم كاين حتى في لي ميساج اللي كنتوصلوا بهم كلشي كيسول على صلاح الدين سعيدي واش غيستمر رفقه فريق الوداد الرياضي ام لا لا صلاح الدين j'ai pas eu l'opportunité نهضر معاه il est fin de contrat donc c'est pas comme si que كان عنده الكونترا وحيدته mais voilà il est fin de contrat j'ai dit au président que j'avais beaucoup de respect pour Salah Ad-Din. Je voudrais même le remercier. J'en profite à la radio. Je prendrai le temps de l'appeler le choix d'Yali. Mais voilà, Salah Tabzef Louided. Il faut respecter. Il a gagné beaucoup de titres. Mais je pense que voilà, aujourd'hui, il faut savoir s'arrêter et donner la chance à d'autres joueurs et de changer aussi l'effectif. Et voilà, donc Salah Ad-Din Maradichi يزيد معنا. نعم تكلمتي بغيت نرجع للنقطه ديال حراسه المرمى بقاش دابا هضرتي على لي بوست اللي يمكن بغيتي تجيب كاين بزاف الهضره خرجات مؤخرا بان ربما حارس مرمى المنتخب الوطني المغربي منير كيجوي المحمدي
اللي في تركيا يقدر يلتحق بفريق الوداد الرياضي. وكذلك الشأن بالنسبه للاتيرو دغوا فؤاد شفيق اللي سال له الكونترا مع ديجون وربما يلتحق بفريق الوداد الرياضي. Non, alors premièrement على الجارديان ما هضرت مع حتى شي جارديان وما كنشوف حتى شي جارديان. اللي هضرت على رضا قبيله الهضره كتبقى ديالي جو في با شيرشي دو جارديان باسكو ديجا جارديان اللي قلتي شحال كيربح في تركيا ما يقدرش يربحها في المغرب وعنده ان كونترا ويلا ان ايكيب ناسيونال وتا واحد ما اتصل بيا زعما باغي يجي المغرب ولا دونك ديجا سا سي ريغلي. اي اريير دروا فؤاد شفيق on me l'a proposé صراحه مي pareil je pense que ماشي تاع على لاج ديالو على ليكسبيريونس il aurait pu apporter mais عندنا العملود عندنا عيط علال عندنا دي جوار اللي يقدروا يلعبوا في هذا البوست. En plus, c'était le poste d'Yali, donc on a fait le poste. Là-bas, c'est pas que c'est. Il y a beaucoup qui critiquent les latéraux, mais les latéraux, c'est un travail au quotidien. Secret, تخدم معاهم تعلم لهم شنو باغي وباش يديروها. انا كنامن لي املود والدراري كاملين كيلعبوا في لي بوست لاتيرو يقدروا يديروا الخدمه. وداير املود بحال املود انا ما فهمتش دابا كيهضروا على لاغيير دروا ولا املود il est international marocain. On l'a titulaire et en plus il a même dépanné arrière gauche pour l'équipe nationale et d'ailleurs il a fait un très bon match. Donc il fait choix. Il a été même considéré par certains homme du match مع المنتخب. Donc واحد اللي كان في l'équipe nationale ولعب وهو دابا في le meilleur club au Maroc ودا الارقام بني pour moi Amloud je compte sur lui ou je compte sur le petit jeune باش يشعل له العافيه باش ما يبقاش ناعس. Ouais, يتعلل. Exactement. C'est très